j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في la quatrième vidéo تاع le module immunogénétique et toujours مازلنا في le chapitre 1 les immunoglobulines structure et fonction. في la vidéo تاع اليوم راح نديرو les caractéristiques des différentes classes des immunoglobulines. دوكا راح نحكمو chaque immunoglobuline ونديرو له les caractéristiques تاعو باش نفرقوه على les immunoglobulines الاخرين. نبداو بالاي جي جي. الاي جي جي الحاجه اللي لازم نعرفوها عليه بريميرمون سي كو هو اون موليكول مونومير، معناتها يجي سو لا فورم مونومير، يجي واحد وحده، يمشي كل واحد وحده. هاد الاي جي جي سي لو بلو ابوندون في لو سيروم، هو اللي كاين كثر معناتها في لو كور هومان تاعنا. عندنا 3 على 4 دي زيمونوغلوبولين، 3 على 4 منهم سو سون دي اي جي جي. La plupart des anticorps sécrétés appartiennent à cette classe. معناتها la plupart des anticorps اللي نلقاوهم sécrétés في le sérum تاعنا la plupart نلقاوهم la classe تاع les IgG. هما bien sûr des anticorps اللي neutralisent les toxines soit تاع les bactéries ولا تاع les virus. هذه c'est une caractéristique تاعهم. ويديروا aussi l'opsonisation ويactiver le complément, ça veut dire عندهم un fort pouvoir d'activation de complément. عندهم اون شين لورد نسميوها غاما، عندهم اون شين لورد نسميوها غاما. هاد لا شين لورد وشنو لا كاركتيرستيك تاعها؟ سي كو ال بوسيد 3 دومين غلوبولير كونستانت. كنا هضرنا على لا ستركتور تاع ليمينوغلوبولين وهضرنا على لي دومين غلوبولير. هنايا لو نومبر تاع لي دومين غلوبولير في لا بارتي كونستانت تاع ليمينوغلوبولين اللي اسمو اي جي جي هو 3. عنده aussi une zone charnière ولا une région charnière bien individualisée. هاد الاي جي جي ولا هاد لا كلاس تاع لي جي جي عندها 4 سو كلاس تحتها: اي جي جي 1 اي جي جي 2 اي جي جي 3 اي جي جي 4. لا ديفيرونس بين الاي جي جي 1 و 2 و 3 و 4 سي كو عندهم اون ديفيرونس ولا عندهم اون شين لورد ديفيرونت. سي كو غاما 1 ولا لا شين لورد اللي تكون واسمها غاما 1 تكون لنا اي جي جي 1. اللي عندنا لا شين لورد اللي واسمها غاما 2 تكون لنا اي جي جي 2. اللي واسمها غاما 3 تكون لنا اي جي جي 3. اللي واسمها غاما 4 تكون لنا اي جي جي 4. ومن بعد كي نزيدو ندخلو في لو شابيتر 2 ونتلاقاو مع لي جين كيفاش يسانتيتيزيو لنا لي زي جي جي، نعرفوا واش يديروا لي جين باش يديروا لنا لا ديفيرونسياسيون ولا باش ا شاك فوا يسانتيتيزيو لنا ان سو كلاس في لي زيمونوغلوبولين. هذه نزيدو نقراوها بيان بريسيزامون كي ندخلو في لو شابيتر 2. حاجه ديفيرونت تميز لي زي جي جي 1 و 2 و 3 و 4، هاد لي سو كلاس تميزهم على بعضهم ولا اللي تعمل لا ديفيرونس سي كو لو نومبر دو بوين دو سولفور. علاش؟ لخاطرش في الاي جي جي 1 والاي جي جي 4 عندنا زوج تاع لي بون سولفور، في الاي جي جي 2 عندنا 4 بون سولفور، وفي الاي جي جي 3 عندنا من 5 حتى ل 15 بون سولفور. نروحو ناخدو ان اي جي جي ولا اون سو كلاس تاع لي زي جي جي اللي هي اي جي جي 3 ونشوفو ولا وشنو هما نعرفو بلوس لي كاركتيرستيك تاعها. اي جي جي 3 عندها اون زون شارنيير بلو لون، معناتها لا بلو لونغ زون شارنيير سي تاع الاي جي جي 3. نحط لكم التصويره تاعها لهنا باش تشوفوها. اي تري سنسيبل على بروتيوليز. طونكو لا زون شارنيير طويله معناتها مساحه كبيره، معناتها احتكاك كتر، معناتها سي سور راح تكون سنسيبل سورتو لهاد البروتيوليز. الاي جي جي 3 لازم نعرفوا بلي عندها اون دومي في كورت، معناتها لا دومي في تاعها سي 7 جور، نصف العمر تاعها 7 جور، معناتها عمر الاي جي جي 3 كامل سي 14 جور. اما لي زوتر ولا سو كي كونسيرن لي زوتر كلاس هما لا دومي في تاعهم سي 3 سيمين. كملنا مع لي كاركتيرستيك تاع لا بروميير كلاس اللي هي الاي جي جي. نحط لكم التصويره تاع اي جي جي لي ديفيرون كلاس تاع لي زي جي جي هنايا. دوكا نروحو للاي جي ان. La première caractéristique تاع les IgN c'est que ما عندهاش une région charnière individualisée. Aussi, elle possède un domaine CH4 supplémentaire au niveau de la chaîne lourde mu. معناتها إذا كان ال IgG عنده 3 domaines globulaires. ال IgM ينزاد عليه un domaine globulaire. كيما راه يبان لكم هنا في التصويره سي كو واش يولي عنده 4 دومين غلوبولير في لا شين لورد ديالو، مخالف على الاي جي جي اللي عنده 3 دومين غلوبولير.
سي بور سا يعمل لنا لا ديفيرونس. معناتها كي يكونوا عندنا 3 دومين غلوبولير في لاشين لورد لاشين نسموها غاما. نهار يولوا عندنا 4 دومين غلوبولير لاشين يتبدل اسمها ونولوا ولا يولي اسمها مو. سي بور سا يتبدل كامل ليمينوغلوبولين دو باز. سي بور سا كي كنا نديرو لا ستركتور دو باز دي زيمينوغلوبولين قلت لكم باللي لي دومين غلوبولير يلعبوا ان رول تري امبورطون في لي كلاس تاع لي زيمينوغلوبولين. حاجه ولا اون كاركتيرستيك واحده اخرى تاع الاي جي ام سي كو لا شين سي تيرمينال. حكيت لكم وشنو هي لا شين سي تيرمينال يا خي، قلت لكم وين جايه لا شين سي تيرمينال كيما راهي تبان هنا في التصويره، جايه في هذا لو كوتي طرفاني هكذا، لو كوتي تاع الجهه اف سي. هاد لو كوتي ولا هاد ليكستريميتي سي تيرمينال فيها واحد لا موليكول ولا واحد الحاجه زياده تميزها، اوكتو ديكا بيبتيد. هاد الاوكتو ديكا بيبتيد وشنو هو لو رول تاعو؟ لو رول تاعو سي كو يتفيكسا مع لا شين جي. لا شين جي هادي واش دير؟ تربط بين لي كامل لي اي جي ام الاخرين، باسكو على بالنا ولا راح نقول لكم باللي لي زي جي ام كاين 2 كلاس، كاين بنتاميريك سيريك وكاين مونوميريك. نهار يكونوا بنتاميريك معناتها يكونوا 5 لي اي جي ام لاصقين في بعضهم، باش يلصقوا ال5 في بعضهم لازم لهم اون شين جي اللي اسمها جونكسيون. دونك وكان ما كانش عندنا هاد الاوكتو ديكا بيبتيد وما كانش اون كاركتيرستيك في لي زي جي ام، ما يقدروش لي زي جي ام يديروا لنا هاد لا فورم بنتاميريك وما يقدروش يكونوا سيريك. معناتها هاد الاوكتو ديكا بيبتيد الي تري امبورطون، سي كو هو يتليا مع لاشين جي، وهاد لاشين جي هي اللي تجمع لنا بين 5 لي اي جي ام باش يشكلوا لنا ان بنتامير سيريك. كما قلنا هنايا l'extrémité C terminale de la chaîne lourde présente un octodécapeptide permet la liaison de la chaîne G اللي هي joining. La fonction c'est assurer la polymérisation des immunoglobulines. سي بون. هنا رانا قلنا وشنو هو هذا الاوكتوديكابيبتيد. دوك الحاجه اللي لازم نعرفوها اوسي سي كو لي زي جي ام عندنا 2 فورم، عندنا يكونوا سو لا فورم بنتاميريك معناتها 5 لي زي جي ام مونوميريك لاصقين في بعضهم، ويكونوا سيكريتي. هذا البنتامير يكون سيكريتي معناتها يدور في السيروم. لا فالونس تاع هاد البنتامير سيكريتي لا فالونس تاعو 10. واش معناتها 10؟ معناتها يقدر يتثبت ولا يثبت 10 لي زيبيتوب. يسقسيني واحد كيفاش 10 لي زيبيتوب؟ سهله مهله. اذا كان ان مونومير تاع لي زي جي ام يثبت لنا 2 تاع لي زيبيتوب كيما راهي تبان هنا في التصويره. ان بنتامير اللي فيه 5 صافي كنضربوا 5 فوا 2 يولي لنا لو بنتامير يثبت لنا 10 لي زيبيتوب تاع لي زونتيجين. واذا سقساونا قالوا لنا وشنو هي لا فالونس معناتها وشنو هو لو نومبر تاع لي زيبيتوب اللي يقدروا يتثبتوا على هاد ليمينوغلوبولين. مادام يثبت لنا 10 لي زيبيتوب، مادام يثبت لنا 10 لي زيبيتوب، واش نقولوا على لو بوفوار هذا؟ نقولوا باللي سي كو لي جي ام بنتاميريك سيريك طونكو عنده 10 لا فالونس تاعو ايت ايغال ا 10 ça veut dire il a un fort pouvoir agglutinant. fort pouvoir agglutinant معناتها عنده قوه باش يلصق مع لي زيبيتوب، عنده un fort pouvoir باش يقدر يلصق مع لي زيبيتوب. وحاجه اللي لازم نعرفوها على البنتامير سيريك سي كو عنده اون ريبارتيسيون انترافاسكولير، معناتها يكون يمشي غير في لي فيسو سونغان. ما نقدروش نلقاو ان بنتامير سيريك اصلا واسمه ان بنتامير سيريك معناتها يمشي غير في السيروم، نقدروا نلقاوه باغ اكزومبل برا في لي موسكل ولا في ان تيسو. لو بنتامير سيريك عنده اون ريبارتيسيون انترافاسكولير غير في لي فيسو. نروحوا لا فورم الدوزيام تاع لي زي جي ام سي كو لا فورم مونومير، لا فورم وحده كيما راهي تبان هنا في التصويره، ان مونومير واحد. عنده على السيرفاس يكون بيان سور على سيرفاس دي ال بي. ال بي ليمينوغلوبولين تاع السيرفاس لو بلوز امبورطون تاعها سي لي زي جي ام. لا فالونس est égale à 2 طونك هو مونومير و il est présent على لا سيرفاس تاع ال بي، سي سور راح يشد لنا 2 تاع لي زيبيتوب. نقدروا نقولوا عليه لي زي جي ام سي لا برينسيبال اي جي ممبرانير، هي لا برينسيبال اي لا بلوز امبورطونت، ولا فونكسيون تاعها تلعب ان رول تاع ان ريسبتور تاع لي زونتيجين. هاوليك المونومير. دوكا نروحوا لي زوتر كاركتيرستيك اللي يجمعوا سوا سيريك بنتامير سيريك ولا يجمعوا سوا بنتامير سيريك ولا مونومير.
هما لازم نعرفوا بلي les ZGM aussi هما les premiers apparaître après une primo-infection. حنا على بالنا كي صرالنا تفاعل التهابي ولا التهاب infection هما les premiers اللي يبانوا في التيران ولا يبانوا في لو تيسيو ولا يبانوا في هذيك البلاصه سي لي ZGM بريمو انفيكسيون قبل الانفيكسيون ولا او مومون د الانفيكسيون هما الاولين اللي يزربوا يلحقوا لي ZGM واش يقدروا يديروا لنا ان سويتش افيك لي ZGG يقدروا يتبدلوا ولا يتبادلوا الادوار مع لي ZGG معناتها باغ اكزومبل يلحقوا لي ZGM بعد لي ZGM تمتم ينسحبوا يدخلوا لي ZGG هنايا قال لك peuvent faire un switch واش معناتها شغل تبديل يقدروا يتبادلوا معاهم معناتها لي ZGM يتبادلوا مع لي ZGG وبيان سور الحاجه لا بلوز امبورطونت ولا الحاجه اللي باينه لي ZGM عندهم ان فور بوفوار داكتيفاسيون دو كومبليمون عندهم ان تري فور بوفوار داكتيفاسيون دو كومبليمون لي ZGM اذا جينا نديرو ان سكيما ولا اون ستركتور تري سامبل تاع ان EGM سيريك اللي هو البنتامير باسكو المونومير معروف نرسمو لا ستركتور دو باز تاع لي زيمينوغلوبولين اللي عرفناها في لي فيديو اللي فاتوا ونزيدو ان دومين غلوبولير كاتريام والسلام عليكم بصح لا ستركتور دو باز ولا ان شيما اللي ورينا كيفاش دايرين لي ZGM سيريك اللي هما سو فورم بنتامير هامليك بون هو بالعربيه ماشي جاي هكا كيما الفوسفوليبيد مي انا درتو هكا باش جوست نفرق بين اللي كاين 5 لي بنتامير هذا ما كان حنا نرسموه هاني غريك كيما مدارين نرسموه هامليك لي ZGM هاوليك الاول EGM دوزيام مونومير تخوازيام كاتريام سانكيام بنتامير وهاي ليك لا شين جي اللي هي الجوينين اللي تلصقهم بين 5 وبيان سور بين كل واحد وواحد هادو الخطوط اللي رانا نشوفوهم سي دي بون سولفور نوريكم لا فوتو ولا لو شيما اللي يكون جوست كتر من لو ديسان تاعي هنا جوست باش نشفع على لي بارتي ولا واش عندي باش ما ننساش مي لا فوتو اكزاكت هاي لي كيفاش دايره هنايا قدامكم لحقنا لا تخوازيام كلاس تاع لي زيمينوغلوبولين لا كلاس اللي نحبها انايا ما على باليش علاه تعجبني بوتيتر كي سهله اللي هي لي ZGA لي ZGA هادو تو سامبلومون نروحو ديريكت نقسموهم لدو تيب ولا دو سو كلاس ولا كيما حبينا نسموهم عندنا ان تيب تاع لي ZGA اللي يكون سيريك دائما كي يكون سيريك معناتها يدور في السيروم وعندنا ان اوتر تيب اللي اسمه سكريتوار مفروز يتفرز هاد الإجاءة عندنا ان اوتر تيب اللي يكون سكريتوار مفروز نسموه اوسي اكزوكرين معناتها يخرج من حاجه ولا المهم سكريتيوه وخلاص نروحو نجو لو تيب الاول اللي هو لو تيب تاع لي ZGA سيريك لو تيب تاع لي ZGA سيريك لازم نعرفوا بلي سي هو لا دوزيام كلاس لا بلو ابوندونت ابري لي ZGG واش قلنا من قبل لي ZGG هي لا كلاس لا بلو ابوندونت في لو سيروم باسكو لا بلوبار تاع لي كلاس تاع لي ZG سيريك يكونوا من لا كلاس تاع لي ZGG جوست لا دوزيام بوزيسيون ولا لا دوزيام كلاس تجي موراها لي ZGA معناتها في الترتيب لي ZGG هما الاولين ابري موراهم جوست في الترتيب يكونوا لي ZGA ا بوبري 10% من التوتال تاع لي ZG سيريك كانوا دي ZGA وبيان سور طونكو هما سيريك صافيك هما مونومير بون ماشي بالضروره كيكونوا سيريك لازم يكونوا مونومير مي في لو كا تاع لي ZGA طونك سيريك معناتها مونومير نروحوا لي ZGA لو دوزيام تيب اللي يكونوا سكريتوار ولا اكزوكرين لازم نعرفوا باللي لي ZGA ديمير هادو ما سكريتوار لي سكريتوار هادو يكونوا ديمير دائما زوج لاصقين في بعضهم متقابلين ولاصقين في لا بارتي فاب هاد لي ZG sécrétoires IgA sécrétoire c'est la principe IG sécrétoire salivaire معناتها في لو ساليف lacrymal nasal bronchique mammaire gastro-intestinal surtout هذه la plus importante et génital معناه وين يكونوا هاد البلايص راح نلقاو لا سيكريسيون تاع لي ZGA beaucoup plus باسكو هما المسؤولين باش يدافعوا لنا على هاد البلايص Bien sûr, je connais synthétiser na had des ZGA sécrétoires, c'est les plasmocytes.
Le rôle fondamental تاعهم c'est la protection des muqueuses. معناتها هنا وين نصيبوا muqueuses salive, lacrymale, nasale, في le nez, bronchique, في les poumons, mammaire, gastro-intestinal, وين نلقاو la muqueuse هو معناتها شكون اللي دافع عليها beaucoup plus c'est les IgA. كنجيو نشوفوا لا ستركتور تاع الIgA هاولي كيفاش نلقاوه داير. عندنا ان مونومير منا اللي هو دو تيب IgA، ان مونومير منا لي دو تيب IgA ومربوط بون شين جوينين ولا اون شين جي جوينين. معناه هاد الحاجه اللي انا حابين نوصلوا ليها سي كو هاد المونومير ولا شين جي وهاد المونومير يسينتيتيزيهم ولا تسينتيتيزيهم البلاسموسيت. هذه لازم نحطوها في بالنا. الحاجه الدوزيام اللي موجوده في هاد الIgA كومبلي سيكريتوار سي هاد لا بياس سيكريتوار. لا بياس سيكريتوار هذه ما تسينتيتيزيهاش البلاسموسيت، تسينتيتيزيها لا سيلول ايبيثيليال اللي راح تجوز منها الIgA باش تخرج لا لوميير وديفوندي على الميكوز. نعاود لي IgA اللي هما هادوما لي مونومير مربوطين ولا لا ستركتور تاع IgA سيكريتوار اون جينيرال. عندنا IgA منا و IgA منا سي دي مونومير يتربطوا بيناتهم بون شين جي جوينين يولوا اسمهم IgA سيكريتوار ولا اكزوكرين. لو توتال تاع IgA سيكريتوار اللي هو هاد المونومير وهاد المونومير مربوط بلا شين جي جوينين هدايا شكون يسينتيتيزيه؟ تسينتيتيزيه البلاسموسيت. في لو مومون اللي يروح الIgA يخرج ولا يجوز على لا سيلول ايبيثيليال ويتسكريتا في لا لوميير باش يديفوندي على لا ميكوز، في لا سيلول ايبيثيليال المن تزيد تسينتيتيزيلو بالك رونفورسمون ولا ما على باليش تسينتيتيزيلو هاد لا بياس نسموها لا بياس سيكريتوار. لا سيلول ايبيثيليال هي المسؤوله باش تسينتيزي لنا هاد لا بياس سيكريتوار ويجوز الIgA على لا سيلول ايبيثيليال ويتسكريتا في لا لوميير ويديفوندي لنا على الميكوز. هاوليك الIgA وشنو هي لا ستركتور تاعو وشنو هما لي كاركتيرستيك تاعو. نجو لا كاتريام كلاس تاع لي زيجي اللي هي الIgE. الIgE il est simple aussi. عنده une forme monomère. La chaîne lourde تاعو اسموها mu possède un domaine globulaire en plus comme la chaîne lourde mu تاع les IgM. عنده une chaîne lourde واسمها epsilon تشبه la chaîne lourde mu تاع les IgM باسكو عندها un domaine globulaire زيادة. هاي ليك وجه التشابه بين الIgE والIgM. Elle ne possède pas de région charnière. Les IgE, elles ne possèdent pas une région charnière. La demi-vie تاعهم c'est 2,5 jours dans le sérum. معناتها la plus brève dans tous les IgE. إذا قالوا لنا شنو هي l'immunoglobulin la plus brève في les classes كامل ولا اللي ما تعيش كامل c'est IgE parce que la demi-vie تاعها c'est 2,5 jours. Par exemple معناتها la vie تاعها كامل راح تعيش 5 أيام في le sérum. الIgE bien sûr تقدر تكون fixée sur les mastocytes polynucléaires basophiles ونهار تكون فيكسي هكذا نهار تكون فيكسي لا دومي في تاعها تلحق لبليزيور سيمين ومن داك حتى لبليزيور موا. معناتها غير كي تكون سيريك لي لا دومي في تاعها تقل ولا تنقص 2,5 جور. معناتها كي تكون فيكسي سواء على البلاسموسيت ولا البولينيكليير ولا البازوفيل تقدر تافونسي لا دومي في تاعها تلحق من بليزيور سيمين حتى لبليزيور موا. Les IgE هما des médiateurs de l'allergie ont un rôle aussi تاع la neutralisation des parasites. معناتها نهار يدخل لنا ان بارازيت هادوما لي IgE هما اللي يدخلوا يديروا لنا نيوتراليزاسيون اللي اسموها هيلمنث. هاي ليك لا ستركتور دو باز تاع لي IgE juste un schéma كيما كنا نديروه la zone charnière, les domaines globulaires, les ponts de sulfure, la chaîne lourde, la chaîne légère, etc. C'est la même. برك la chaîne lourde واسمها epsilon ما اسمهاش حاجه واحده اخرى. هذا مكان هاي لك لا ديفيرونس بيناتهم. جو لا ديرنيير كلاس اللي هي لي IgD. Les IgD, la caractéristique la plus importante ou les باينه فيهم c'est que ils ressemblent biochimiquement
au IgG. راح يتشبهوا بزاف les IgG. Retrouvés dans le compartiment intravasculaire comme les IgM, يتشاركوا مع les IgM c'est que هما تاني كنلقاوهم غير في الكومبارتيمون intravasculaire غير في les vaisseaux. عندهم un taux physiologique sérique très faible. La zone charnière تاعهم elle est longue. La demi-vie تاعهم 2,8 jours. يلعبوا un rôle beaucoup plus في le niveau cellulaire. والحاجة la plus importante فيهم c'est que نلقاوهم على la surface des LB en associant مع les IgM de la même spécificité. معناتها les IgD واش يلعبوا كيما نقولوا واش يلعبوا une caractéristique ولا واش يلعبوا un rôle c'est que نلقاوهم toujours يتاسوسياو في les LB bien sûr يتاسوسياو مع les IgM اللي يكون عندهم la même spécificité. معناتها IgD و IgM عندهم la même spécificité نلقاوهم في ال LB تاسوسياو قدام بعضهم. هذيك la caractéristique la plus importante. Voilà, كملنا les 5 classes تاع les immunoglobulines. C'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam!